كان مرضي. شحال باش ديتي اخويا؟ 74. الله يسخر لك العيد ان شاء الله. لا، ماشي. السبوع كاين المليح. هذا شنو عطاوك فيها المرضي؟ هذا عطانا 109. 100. تبارك الله، ما شاء الله، ما شاء الله. عطيناهم الاخوان 130 الف ريال، 6500 درهم اللي معطيه به، ولكن راه حولي الخوت، ماشي زعما عبد الغني. خوت، تحياتي لكم. اليوم كنتواجدوا في سوق اربعاء مكناس، ودائما كنمشيو للخرفان، حاجة مزيانه، حاجة موينه، وكنحاولوا نجيبوا لكم الاثمنه من عند خويا عبد الغني. اليوم من سوق اربعاء مكناس، وغيعطينا بعض المعلومات، غيقول لنا واش السوق يعني منخفض شوية او لا طالع. كي داير اخويا عبد الغني؟ لاباس عليك؟ امورك مزيان؟ الله يسترك، الله يجيب الرزق. المليح عندك تبارك الله، كاين المليح وكاين الزينة عبد الغني، ما شاء الله. شنو داير هذا في السنة عبد الغني؟ رباعي. ورينا السنينات اخويا، حتى بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش في السن، سابي الله نوريهم السن، نديو اجر انا وياك. وريني اخويا عبد الغني، ها هو الرباعي اخوتي، شو كي داير هذا رباعي d'origine. حاولوا نقول لنا حتى الثمن ديالو. ها انا عبد الغني، شنو عطاوك عبد الغني هذا؟ انا كنطلب فيه 106. 100. البيع ديالو. تطلبها به ولا جا شي واحد بغى تعاوط معاه شويه؟ 100، 100. 100 اخر ثمن، وتزيد تنقص شوية عبد الغني. اخر كلمه. انا مع الدراوش ما عندك ما دير. الدراوش حنا بغينا. شوفوا مع الدراوش خوتنا، وكاملين دراوش تحت الله. وهذا العام كلشي يعيد ان شاء كلشي غادي الله. يعيد. اللي عنده يعيد. اللي عنده ما كلشي، اللي عنده يعيد، اللي عنده ما يعيش. والله الا الخير راه موجود. اللهم لك الحمد. الله يقوي الخير، الله يقوي الخير، الله يقوي الخير. تبارك الله، ما شاء الله. تبارك الله، ما شاء الله، ما شاء الله. ولي زين، ما شاء الله، تبارك الرحمن. عاطين فيه 6500 درهم الاخوان، ولكن يستاهل هذا العشاق الاخوان. مليح. شنو داير في السنة اخويا محمد؟ اثنين اخويا، دوك السنينات نشوفوا، الله يسهل امرك. انا اخويا. تبارك الرحمن، تبارك الرحمن. اثنين origine اخو، يلا كيطلع الثنايا، ود العام يلا كيطلع الثنايا. الخير تبارك الله، الله يسخر لك المرضي، الله يسخر السي عبد الغني. عندك الزين والمليح. عبد الغني، عطينا اخويا شوية اليوم، واش كاين الثمن في السوق؟ كاين؟ راه مزيان. ها؟ راه مزيان، ثمن مناسب. ثمن مناسب. خير. موجود. قلنا الثمن يعني واش طاح بزاف ولا ما بينه وبين؟ بينه وبين. ما بينه وبين، ها. دابا راه مزيان دابا. يعني اللي كلشي يعيد ان شاء الله. بغينا الدرويش يعيد، حنا قلوبنا مع الدرويش يا عبد الغني، ها ولا حبينا الدرويش ربي غيسخر الامور، او لا لا اخويا؟ الله ييسر امرك، وتحياتي لك السي عبد الغني، تحياتي. المرضي شنو عطاوك هنايا؟ هذا عطونا فيه 66. 66. تبارك الله، ما شاء الله. شنو داير في السنة المرضي؟ اثنين. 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 تبارك الله، يعني الدرويش غيعيد هذا العام، ها؟ شهادة الله لا. والله تيعيد الدرويش. الا انت غتقطع رزق الدرويش ولا؟ الله اللي خلقنا وخلق الجميع غيرزق الدرويش تاهو. هذا في السين. انا ايوا نقدر نشري، ما نعرف الا رزقني الله به علاش ما نشريش، او لا لا اخويا؟ ها الله يسخر ابا الحبيب. الخوت، دائما كنتساراو وكنحاولوا نجيبوا لكم اثمنه اللي هي حقيقية في السوق. اليوم في سوق اربعاء مكناس، مرحبا بكم الدراري. نحاولوا نشوفوا نجيبوا لكم الثمن ديال هذا الخروف، اللهم بارك. حولي بلدي زين اصيل. خويا ما عطاوكش؟ عطونا 94. 4 94. 94 الف ريال. هانتوما الاخوان عطاوه 94 الف ريال. نحاولوا نشوفوا الثمن شحال كيطلب هو، والثمن اللي تطلب انت اخويا؟ 110. 100. 110. ولا جا عندك شي واحد تزيد؟ خدوا معاه، رجعوا معاه. والدرويش يعيد هذا العام، كلشي يعيد. إن شاء الله. ان شاء الله. هذه هي الكلام هذه الطيب. كسرة. لا داك دريري زويون هذا. خوت، السلام عليكم، تحياتي لكم، تحياتي لخوتي المغاربة والمكانسه داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. اليوم اخوتي كنتواجدوا معكم في سوق اربعاء مكناس، ودائما كنحاولوا نوريكم شي حاجة اللي هي مليحة وشي حاجة اللي هي بلديه وعند ناس زويونين، اللي يعني باش تدخل للسوق تلقى بحال هاد الدريري هذا، شري منه على صفاوتك، عنده المليح وعنده الزين وعنده الحولي البلدي. تبارك الرحمن، ما شاء الله. انتم الاخوان، البلدي تبارك الله راه معروف، تيكون الوجه ديالو حمر. شنو داير اخويا هذاك؟ اخويا التري طلع اثنين. رباعيات. طالع الرباعيات. انتم الاخوان، واحد المعلومة بالنسبة للناس اللي ما كت يعني اللي كتدخل السوق وما كتعرفش، هذا خوتي راه طالع الرباعيات، يعني عنده 4 سنين، طالع في ال4 سنين. تبارك الله ما شاء الله. هذا خروف بلدي، وغنحاولوا نجيبوا لكم الاثمنه ديالهم كاملين من عند خويا معروف بالمليح في سوق فاس بن سوده وفي سوق مكناس، سوق اربعاء سوريا. هذا خويا شنو عطاوك فيه الثمن؟ اخويا عطاو 74. عطاوك 74، تبارك الرحمن. الاخوان، حتى شوية الغلم راه عنده شي شوية منخفضة في الاثمنه، وعنده السلعة مزيانه وعنده السلعة مليحه، تبارك الرحمن. نفس السن هادو كاملين رباعيين، تبارك الله ما شاء الله. والثمن ثمن واحد ولا كل؟ ثمن واحد. انتم الاخوان، تيقول لكم ثمن واحد، ويعني حتى اللي بغى يتسوق راه يقدر يتفاهم معاه ويقدر يعني يتعاوط معاه بخربان زويوني. ما شاء الله، عنده البلدي. هاد السلعة خوتي ديال خنيفره، ما شاء الله تبارك الرحمن. الدري معروف بالمليح والصفا والنقا، وحتى الثمن ان شاء الله راه غيكون مناسب وجد مناسب ان شاء الله، واللي عنده يعيد واللي ما عندوش يعيد. بالنسبة لهذا العام حتى الدرويش يعيد ان شاء الله. الدرويش يعيد إن شاء الله. كلشي اللي عنده يعيد واللي ما عندوش يعيد باذن الله. ما عندوش يعيد، كل واحد كيمشي على قد الحالة ديالو. كل لا يكلف الله نفسا الى وسعها. اللي عنده 40 يشري ب 40، اللي عنده ب 50 يشري. اللي عنده اللي 50 عنده ب يشري، 60 يشري ب 60. داك الشيء على قد حاله. الناس على كتمشي قد حاله. الناس كتشري واش حتى لا المية. بغى يشري خريف صغير 8 يشري، الله يسهل عليه، او لا لا خويا، ولاو كيمشي على قد جهده. كاينة. اما المليح راه معروف بالثمن. بحال هاد الخربان تبارك الله راه يستاهلوا 70 ويستاهلوا حتى 80، ماشي زعما، لان عندك المليح وال qualité والزين. شكرا اخويا العزيز على هذا الفيديو والله يحفظك. واللي جا عندك قال لك من طرف المهدي المكناسي، تهلا فيه ولا ما تهلاش فيه؟ ها انتم الاخوان، قال لك يتهلا فيكم. تحياتي لكم، اللهم بارك. جينا عند الاخ هشام نحاولوا نشوفوا لكم هاد الحواله الصراده والاثمنه ديال هاد الغلم هادي اللي عند خويا هشام، وراه عنده الكوري اللي بغى شي حاجه. كاين الحولي لا بغيتي الحولي. السلام عليكم الخوت الخواتات، تحياتي لكم. اليوم كنتواجدوا معكم في سوق اربعاء مكناس مباشرة الاخوان، باش نجيبوا لكم الاثمنه ديال الحولي. نتوما ما عليكم غير ديروا like و j'aime و commentaire زوين بحقنا، وتحياتي للجميع. بارك الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الرحمن. سمح لي الحبيب، الله يسر امرك. اللهم بارك. كي داير الوالد؟ مزيان، الله يسخر لك ابا. شنو عاطينك ابا الحبيب؟ 124 وليد. في الواحد؟ في الواحد. 124 الف ريال الاخوان، ولكن راه شي حاجة ما شاء الله. مباشرة معكم الدراري من سوق اربعاء مكناس، خرفان ديال العيد. ها المليح عندك الوالد، والله الا المليح وجهك تا انت زين. شنو دايرين في السن؟ رباعية، بارك الله. هذاك الولد عنده حتى هو مزيان. عين اخويا شوية هكا، المليح كاين الدراري والجودة كاينه، وحتى الثمن شوية كاين، ويني في المليح هذا هو اللي كاين. الله يسخر الجميع. السوق فيه الخيرات تبارك الرحمن ما شاء الله، الخيرات موجودة الدراري. اليوم سوق اربعاء مكناس، وتا الشاري تبارك الله راه داخل اليوم. الله يسخر لك الحبيب. الدراري ما عطاوكمش، ما عطاوكم والو. الله يجيب التيسير هاد الدراري. الخوت تحياتي لكم، تحياتكم. جينا عند خويا هشام المعروف بمدينة مكناس. عنده الغلمه خوتي السردية، عنده الغلم الحمراء البلدية. اللي خاصو شي حاجة في مكناس من غير السوق هنايا، النمرة ديالو راه غادي نخليوها خوتي في الفيديو. راه عنده هو غيقول لكم يعني حتى البلاصة بالضبط فين كاين هو وخلاص. النمرة التليفون غتوصل ال localisation، اللي بغى شي حاجة راه غيصيفط له هو localisation ديالو. في هذا غنحاولوا نشوفوا الاثمنه ديال هادو ان شاء الله، وديك الساعة غيقول لكم الخوت النمرة ديالو. والله يسهل على اي واحد اللي بغى يمشي عنده، راه عنده المليح، المليح عنده والزين عنده، حتى الثمن حتى هو راه تيقول لك اللي جا عندي راه ما نردوش. كي داير اخويا هشام؟ لاباس عليك؟ مزيان، الله يسخر لك اخويا هشام. شنو عاطينك في هذا الخير اخويا هشام؟ عطاونا 96 وعطاونا 110 في الفرن. عاطينك 96 جمله، تبارك الله. اسمح لي ابا، اسمح لي. الاخوان عاطينو 96,000 جملة الاخوان، وبالفراد يا اخويا هشام 110 بهاد الجوج. عاطينو بهاد الجويجات اللي من هنا لان تيبانو غلاط شوية، عاطينو 110 110، تبارك الرحمن. السن شنو دايرين يا هشام؟ اخويا 40 كاين اثنين، كاين صغير الحليب. هاد الجويجات رباعية، وهادو؟ هادو اثنين. هادوك اثنين، هادوك الجوج الاخوان اللي من اللي ثنايا، وهادو اللي من هنا رباعيين عاقدين زويونين بالنسبة للناس اللي بغات تعيد. خويا هشام في عندك المحل يا هشام؟ حدا مطاحن عثمان في طريق البريديه. طالع قاعة الليمونه قبل ما توصل قاعة الليمونه. قبل ما توصل لقاعه الليمونه. بالنسبة للناس د مكناس والنواحي اللي بغى يتواصل مع خويا هشام، اتخلي لهم النمرة التليفون. الحولي السردي كاين، البلدي موجود، كلشي موجود. عطينا النمرة التليفون. 07 01 78 51 80. عاود اخويا هشام. 07. زيد. 01. زيد. 78. زيد. 51. زيد. 80. اللهم يسر. هشام اللي صونا عليه يسميه بهشام، هو ديك الساعة راه يتواصل معكم في الواتساب اللي خصو شي حاجة. الله يسخر لك اخويا هشام، الله يسخر لك العزيز. عنده المليح وعنده الزينة الاخوة، وتا السوق تبارك الله راه طالع. السلام عليكم، كي داير؟ شنو عاطينك في هاد الخريفات؟ لا 19,000. شوما الاخوان 19,000 ريال معطيه فيهم. 19,000 ريال الاخوان، ما عرفناش هاد الثمن هذا واش حقيقي ولا ماشي حقيقي. المليح تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله. الناس اخوتي راه كتشري بالنسبة للناس العيادة، الناس راه كتشريها الاخوان، والاثمنه حتى هي راه جد مناسبة. الله يسخر لك الشريف. شحال خديتي هاد المبروك؟ 97. الله يسخر لك. المليح كاين، المليح وكاين الزين. 97 الاخوان باش خدا هاد المبروك، اللهم بارك. مهدي المكناسي، المكناسي. ثمن اخوتي راه منخفض شي شوية اليوم في السوق، وان شاء الله كلشي يعيد الاخوان، اللي عنده يعيد واللي ما عندوش حتى هو يعيد ان شاء الله باذن الله. السوق عامر تبارك الله، حتى الناس اخوتي راه تتشري. الله يسخر الجميع ويسهل على الجميع. حتى المليح راه كاين الدراري، كاين السردي، كاين البلدي، كاين التني، كاين سنان الحليب، كاين خوت. السلام عليكم، تحياتي لكم الدراري، مرحبا بكم اخوتي في قناة خوكم المهدي المكناسي. جينا عند البوشيخ اخوتي، معروف مدينة مكناس، بسوق اربعاء. اليوم كنتواجدوا في سوق اربعاء مكناس. بوشيخي معروف بالمليح ومعروف براس السوق الاخوان. الزين كاين تبارك الله، والمليح كاين عند البوشيخي الاخوه. وراه جايب الدخلة ديال السوق، غير كتدخل على السوق هو الاول الاخوه. عنده الكوري في مدينة مكناس. اللي بغى شي حاجه، النمرة ديالو غادي نخليوها دابا ان شاء الله، يتواصل معاه. مرحبا به، تيرحب بالجميع. 45. انتم اخوان، هي فيها 45 ملا المحسنه لي. واللي بغى بالبراد ديال الاخوان راه يتفاهم، هذا هو اللي كان. شحال الوالد؟ 94. الله يسخر لك. المليح هبا 94 الف ريال الاخوان، باش واخدو مولاه العيد ان شاء الله. ابا الحبيب، الله يسخر لك، الله يسخر لك. 94 الف ريال الاخوان، ثمن على المباشر الاخوان. اخويا، شحال ديتو هذا؟ 70. 70، 70 الف ريال الاخوان، تبارك الله، ثمن زوين اليوم في سوق اربعاء مكناس. وهذا المرضي وهذا الوالد، شحال باش ديتيه؟ قلنا الوالد الله يسهل امرك. والله ما بغيت، ما عرفتي شحال داه؟ لا، ما عرفتش. خلي على خاطره، تيقول الله يسترك. هاجيه هاجيه بشي نجيبوا لكم الثمن ديالو الاخوان، تتفاهم مع مول المطار. الوالد، شحال الثمن ديالو؟ الثمن ديالو؟ هذا قول راه واصل 65. 65 ألف ريال. الله أكبر، الله اللقب اللقب.